جديده. مرحبا بكم في القناه دعم الجميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على واحد لا كيسيون تري امبورطون توجور كي تحت في لي زيكزامان، وبغيتكم تعرفوا الطريقه الاجابه على هذه لا كيسيون، وكذلك ما خصكمش تضيعوا النقط سيرتو بحال هاد لي كيسيون اللي تيكونوا تري فاسيل. نبداو على بركه الله. فوالا اكزامان لا كيسيون ديتيرميني لي زانديس دي رونجي. فوالا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا كيفاش نحددوا يعني لي رونجي لي 4 اكزومبل. داكور، قلنا لي زانديس ديال لي رونجي هما U V W. سي تري بيان. دونك هادو هما لي زانديس ديال لي رونجي، وما كنعملوش هنايا الفيرغول. فيت اتونسيون ما كنعملوش الفاصله. داكور، فوالا هادو هما لي زانديس لي رونجي اللي خاصنا نحددوهم في 4 ديال يعني 4 ديال لي زيكزامبل. داكور، يعني نتوما حاولوا ديروا معايا مجهود، فكروا في هاد لا كيسيون. ابخي ان شاء الله نشوفوا طريقه الاجابه على هاد لا كيسيون. Solution. La première étape, ملي كنبغي نحدد لي زانديس ديال لي رونجي U V W. داكور، لا بروميير ايتاب ملي كيعطيني بحال هاد لي فيكتور، فوالا اول حاجه كنعملها هي كنختار واحد جوج النقط في هاد لي فيكتور. داكور، مثلا هاد لو بوين غادي نسميها A، وهاد لو بوين غادي نسميه B. داكور، سي تري بيان. ابخي خاصني نعمل واحد المعلم اللي غادي يكون مناسب بالنسبه للاسقاط ديال هاد لي بوين A و B. دونك الا اختاريت مثلا هذا هو لوريجين. داكور، الا اختاريت هذا هو لوريجين غادي يكون هذا هو لاكس اكس، لاكس ايغريك، لاكس زد، يعني غادي نكون بعدت على هاد لي فيكتور. الا اختاريت مثلا هذا هو المعلم، راس المعلم. داكور، لوريجين ديال المعلم هو هذا، دونك غيكون عندي هذا هو لاكس اكس، لاكس ايغريك، لاكس زد. غادي نكون بعدت على هذا الاسقاط على هاد لي فيكتور. دونك باش نسهل عليا يعني الكالكول ويكون عندي واحد الاسقاط وما نغلطش في الحساب، ضروري خصني نختار واحد المعلم اللي غادي يكون مناسب. دائما خصني نختار واحد المعلم اللي غادي يكون مناسب لهذا الفيكتور. داكور، دونك هذا هو الفيكتور. فوالا عندنا هذا هو الفيكتور بي ا، غادي نختار هذا هو لوريجين. Regardez bien, هذا هو l'origine. Voilà, هذا هو l'axe X. Voilà, هذا هو l'axe Y. وهذا هو l'axe Z. Voilà, regardez bien. ملي اختاريت هذا المعلم يعني سهل عليا باش نحدد هاد لي بوين A، الاحداثيات ديال هاد لي بوين A، وكذلك الاحداثيات ديال لو بوين B. سي تري بيان. بعد ما كنعمل المعلم، فوالا كنعمل هنايا لو فيكتور A. فوالا، دونك هذا هو لو فيكتور B، وهذا هو لو vecteur C. C'est très bien. Voilà, regardez bien le sens le sens le vecteur BA. Regardez bien. Voilà, regardez bien le sens le vecteur BA. Voilà, le sens le vecteur BA. Donc, bad la méthode. D'accord? Voilà, donc le sens BA. Voilà, donc ما عطاكش هنايا لو سونس ديال بي ا، ماشي بهاد الطريقه. دونك فيت اتونسيون ملي نبغيو نعملو الاسقاط ديال هاد لي بوين. فوالا، دونك فيت اتونسيون راه بحال هاد يعني بحال هاد لي ديتاي اللي هما تري فاسيل، يعني لي ديتاي اللي تيكونوا صغار راه تيشكلوا بعض المشاكل نهار الامتحان. داكور، فوالا. الوغ الاحداثيات ديال لو بوين ا، دونك الاحداثيات ديال لو بوين ا بما ان راه كاينه في لوريجين 0 0 0. فوالا الاحداثيات ديال لو بوين بي. روغاردي بيان الاحداثيات ديال لو بوين بي ملي غادي نعمل لها الاسقاط على اكس ان دومي، ولكن غادي نزيد الموان. علاش غادي نزيد الموان؟ لان روغاردي بيان لو سونس ديال لو فيكتور بي ا مع لو سونس ديال لو فيكتور ا. روغاردي بيان دونك لانفيرس. داكور، فوالا ما عنديش انا الفيكتور بي ا عامل بحال هكذا، دونك عندي الفيكتور بي ا دونك يعني بهذا لو سونس لانفيرس مع لو فيكتور ا. دونك روغاردي بيان. دونك فوالا غادي نزيد هنايا واحد الموان. كذلك هاد لو بوين بي ملي غادي نعمل الاسقاط على ايغريك ان دومي، ولكن غادي نزيد واحد الموان. علاش؟ لان روغاردي بيان لو سونس ديال لو فيكتور بي، روغاردي بيان لو سونس ديال لو فيكتور بي مع لو سونس ديال لو فيكتور بي ا، دونك لانفيرس. فوالا غادي نزيد هنايا واحد لو موان، لو سين موان. ابخي ملي غادي هاد لو بوين بي ملي غادي نعملها الاسقاط على لاكس زد 0. فوالا، دونك كنحاول نبسط لو ماكسيموم باش كلشي ان شاء الله يفهم. فوالا، بعد ما كنحدد الاحداثيات ديال لو بوين ا و بي
كنمشي كنحسب لو رونجي. فوالا لو رونجي هو لو فيكتور A B. C'est très bien. Égale quoi? Égale à xb moins x1 suivant 1 plus yb moins y1 suivant b plus zb moins z1 suivant c. Alors le rangé, donc هنايا فقط كيبقى غير الحساب. عندنا x b moins 1 demi moins 0 c moins 1 demi, voilà, suivant 1 plus yb moins ya, voilà, moins 1 demi moins 0 c moins 1 demi, voilà, suivant b plus zb c'est 0 moins 0. Alors donc on a 0 suivant c. Alors le rangé égale quoi? On a moins 1 demi, c'est-à-dire 1 demi bar, voilà. كذلك suivant b عندنا 1 moins 1 demi, c'est-à-dire 1 demi bar 0. فوالا دونك راه مازال ما انتهت، يعني مازال ما حددت لي رونجي. في تاتونسيون راه ما كنعملوش هنايا الفاصله. فوالا عندنا هنايا moins 1 demi، فوالا 1 demi bar 0. دائما لي رونجي خصهم يكونوا اعداد صحيحه طبيعيه. باش نحصل على اعداد صحيحه طبيعيه خاصني نضرب هنايا في واحد لو كوفيسيون ونحصل على اعداد صحيحه طبيعيه. سي تري بيان. دونك شنو هو العدد اللي غادي نضرب هنايا في يعني في هاد 1 دومي موان 1 دومي باش نحصل على اعداد صحيحه طبيعيه؟ غادي نضرب هنايا في جوج. فوالا باش نيفيتي هاد الكسر. داكور. فوالا تكافئ ماذا؟ تكافئ الى ضربت هنايا في جوج غادي نتلاقى واحد بار 0. فوالا دونك هذا هو لو رونجي ديال هاد لو فيكتور بي ا. داكور. لو رونجي ديال هاد لو فيكتور بي ا هو واحد بار، فوالا واحد بار 0. سي تري بيان. راه ممكن نهار ليكزامان تقدر تلقى العكس. مزيان هاد لو فيكتور بي ا تلقاه مثلا فوالا تلقاه مثلا بهذا الشكل. فوالا دونك تلقاه مثلا بهذا الشكل. داكور. فوالا دونك فين غادي يكون لا ديفيرونس، يعني فين غادي يكون الاختلاف؟ فقط في لو بوين بي. ملي غنبغي نعمل لها الاسقاط على اكس غادي نتلاقى 1 دومي. ملي غادي نعمل لها الاسقاط على اي غادي نتلاقى 1 دومي، وغادي نعمل 0 وغادي نابليكي نفس القاعده. رد البال غير في هاد لو موان. داكور. خصكم تردوا البال غير في الكالكول، لان اللي مهم هو هاد الاحداثيات. ملي كنحط الاحداثيات صحاح يعني كنحط القاعده ديال لا ديفينيسيون ومن بعد كنعمل غير لابليكاسيون ديال لي فالور. داكور. فوالا كنظن بلي راه الفكره واضحه. فوالا نمشيو لا دوزيام لو رونجي. فوالا قلنا لا بروميير ايتاب كنوضع دائما هاد لو بوين مثلا ا وهاد لو بوين كنسميه مثلا بي. سي تري بيان. وغاردي بيان لا دوزيام ايتاب خاصني نعمل واحد يعني واحد المعلم اللي غادي يكون مناسب للاسقاط ديال هاد لو فيكتور. فوالا غاردي بيان هذا هو لوريجين. فوالا هذا هو لاكس اكس. فوالا هذا هو لاكس y وهذا هو لاكس z. سي تري بيان. فوالا regardez bien هذا هو لو فيكتور A لو فيكتور B. فوالا هذا هو لو فيكتور C. سي تري بيان. regardez bien لو فيكتور B1 دونك عامل بحال هذا الشكل. داكور. فوالا هذا هو لو فيكتور B1 دونك لانفيرس. فوالا ملي غنبغي نعمل الاسقاط خصنا نردو هاد لو بوين بي ملي غنبغي نعمل ليها الاسقاط. داكور. فوالا لان هاد لي ديتاي راه مهمين بزاف. هنا فاش كيغلطوا بزاف ديال الطلبه قلنا الاحداثيات ديال لو بوين ا بما ان راه كاينه في لوريجين 0 0 0. فوالا لو بوين بي الاحداثيات ديال لو بوين بي. غوغاردي بيان هاد لو بوين بي ملي غنبغي نعمل لها الاسقاط على اكس 0. فوالا غوغاردي بيان هاد لو بوين بي ملي غادي نبغي نعمل لها الاسقاط على ايكغيك شحال غتعطينا 1. ولكن غادي نزيد هنايا شنو؟ غادي نزيد هنايا واحد لو موان. علاش؟ لان لو فيكتور هاد الفيكتور راه لانفيرس مع لو فيكتور بي 1. داكور راه لانفيرس. فوالا كذلك هاد لو بوين بي ملي غنبغي نعمل لها الاسقاط على لاكس زد دونك موان 1.
d'accord. علاش لان عندنا الفيكتور l'inverse مع le vecteur C. Regardez bien le vecteur C ou regardez bien le vecteur BA. Voilà. Donc faites attention. مثلا dans l'examen تقدر ما تلقاش هاد يعني ما تلقاش هاد لو سونس. مثلا تقدر ما تلقاش هاد لو سونس. داكور. يعني الا ما تلقيتيش هاد لو سونس عطاك مثلا واحد يعني واحد القطعه مثلا ديال المستقيم بحال هاد الشكل. داكور. في هذه الحاله عندك يعني الحريه ديال واش دير موازنه ولا ما ديرش. داكشي ما تيكونش عندك مازال هنايا يعني الخطا. يعني هامش الخطا ما تيكونش ملي كيكون عندك واحد المستقيم يعني تعمل الاسقاط ديال اي هي واحد والاسقاط على الزد راه هي واحد. مزيان. الا عطاك مثلا بحال هاد ليكزامان الا عطاك لو سونس راه ضروري خاصك تزيد هنا واحد الموان وهنا واحد الموان لانه هو وجه لك يعني عطاك هنا واحد التوجيه ديال هاد لو فيكتور وخاصك تحترم الاسقاط. مزيان. فوالا. الوغ لو رونجي égale quoi égale toujours xb moins x1 suivant 1 plus yb moins y1 suivant b plus zb moins z1 suivant c. Alors le rangé égale quoi. Donc غادي نعمل هنايا الكالكول xb moins xa c'est 0 suivant 1 plus yb moins ya alors moins 1 suivant b. Voilà. Plus zb moins za c'est moins 1. Voilà suivant c. Alors le rangé égale 0 moins 1 c'est 1 bar moins 1 c'est 1 bar. Voilà. Donc le rangé ديال هذا le vecteur voilà égale à quoi égale 0 1 bar 1 bar. C'est très bien. نمشيو la troisième exemple. Voilà. قلنا la première étape toujours كنوضع هنايا واحد لو بوين A. فوالا باش كيسهل ليا الاسقاط على المعلم. وهذا لو بوين غادي نسميه مثلا غادي نسميها بي. سي تري بيان. ابخي كنختار دائما المرحله الثانيه كنختار المعلم. فوالا غادي بيان الا اختاريت هذا هو لوريجين. فوالا هذا هو لاكس اكس وهذا هو لاكس y وهذا هو لاكس z. سي تري بيان. فوالا غادي بيان لو بوين A الاحداثيات ديال لو بوين A. Regardez bien, هاد لو بوين A إلا عملت ليها الإسقاط على لاكس X. Regardez bien هذا هو لو فيكتور A. فوالا هذا هو لو فيكتور B وهذا هو لو فيكتور C. سي تري بيان. Regardez bien. دونك راه فيت اتونسيون. هاد لو بوين ملي غادي نعمل لها الإسقاط على لاكس X ملي غنعمل لها الإسقاط على لاكس X عطاتينا واحد. سي تري بيان. وإلا عملت لها الإسقاط على Y عطاتينا زيرو. وإلا عملت لها الاسقاط على لاكس زد غوغاردي بيان ملي غادي نبغي نعمل لها الاسقاط على لاكس زد شحال غتعطينا هاد لا فالور اللي هي 1 على 3. فوالا. الاحداثيات ديال لو بوين بي. فوالا الاحداثيات ديال لو بوين بي. غوغاردي بيان هاد لو بوين بي الا عملت لها لا بروجيكسيون. غوغاردي بيان الا عملت لها الاسقاط لا بروجيكسيون على لاكس اكس شحال غتعطينا. فوالا غوغاردي بيان الا عملت لها الاسقاط على لاكس اكس. فوالا هذا هو لاكس اكس. فوالا دونك هاد لو بوين الا عملت لها الاسقاط على لاكس اكس شحال غتعطينا 1 دومي. فوالا الا عملت لها الاسقاط على لاكس ايغريك غتعطينا واحد. فوالا الا عملت لها الاسقاط على لاكس زد غتعطينا شنو غتعطينا 1 دومي. فوالا دونك هادي راه 1 دومي. ما تخلطوش ما بين هاد 1 دومي 1 على 3. دونك غوغاردي بيان هاد لو بوين A وهادي راه لو بوين بي اللي جايه في لو سونتر ديال هاد لو بلون. داكوغ هاد لو بوين بي راه جايه في المركز ديال هاد لو بلون. مزيان. لو سونتر ديال هاد لو بلون. سي تري بيان. قلنا هاد لو بوين بي ملي غنعمل لها الاسقاط على لاكس زد راه هي 1 دومي. سي تري بيان. الوغ لو رونجي égale quoi égale toujours xb moins xa c'est-à-dire 1 demi moins 1. Donc 1 demi moins 1. Voilà, donc 1 demi moins 1 suivant A plus 1 moins 0 suivant B plus
1 demi moins 1 3, voilà, donc suivant C. Alors l'orangé égale quoi? Moins 1 demi suivant A, voilà, plus 1 suivant B, voilà, donc suivant B, plus, regardez bien, donc 3 moins 2 c'est 1 divisé par 6 suivant C. Alors le rangé égale 1 demi bar لأن عندنا moins 1, voilà, واحد على 6, c'est très bien. عندنا هنايا واحد على 2 بار، واحد على 6. قلنا دائما لي رونجي خصهم يكونوا اعداد صحيحه طبيعيه. الوغ الا ضربت هنايا مثلا، وغادي بيان الا ضربت هنايا مثلا فوالا، الا ضربت هنايا مثلا في 6، وغادي بيان الا ضربت هنا في 6 مثلا، الا ضربت هنا في 2 غتعطينا واحد بار، مزيان، غتعطينا واحد بار. جوج على 6 هي واحد على 3. الوغ ما غاديش نضرب هنا في 2، غادي نضرب مثلا في العدد 6. دونك الا ضربت هنا في العدد 6 غادي نحصل فوالا تكافي، فوالا غادي نضرب هنايا في 6، غادي نتلاقى 6 على 2 هو دونك 6 على 2 3 بار، فوالا 6 1. فوالا لو رونجي ديال هاد لو فيكتور هو 3 بار 6 1. فوالا نمشيو لا ديغنيير اكزومبل. قلنا توجور لا بروميير ايتاب كنوضع هنايا واحد لو بوان ا، وكنوضع هنايا واحد لو بوان بي، سي تري بيان. ابخي كنختار واحد المعلم اللي غادي يكون مناسب لهاد، يعني يكون مناسب لهاد لو فيكتور، داكوغ. الا اختاريت مثلا هذا هو لوريجين، وعملت هذا هو لوريجين لاكس اكس لاكس ايكغيك لاكس زد، راه ديفيرونس، داكوغ، غادي يجينا هنايا سي تري كومبليكي. الوغ باش نختار المعلم، دائما نختار واحد المعلم اللي غادي يكون يعني سهل. دائما خصني نختار واحد المعلم اللي غادي يكون سهل في الاسقاط، داكوغ. وغادي بيان الا اختاريت مثلا هاد لو بوين، فوالا هاد لو بوين هو لوريجين، غادي يكون هذا هو لاكس اكس، داكوغ، لاكس ايكغيك لاكس زد. عندي جوج ديال الاختيارات، يا اما نختار هاد لوريجين، داكوغ، يا اما نختار هاد لوريجين او بيان نختار هاد لوريجين. دونك الا اختاريت هاد لو بوين، الا اختاريت هذا هو لوريجين، خصني نرد البال، غادي يكون عندي واحد الموان، داكوغ، فوالا، حيت هذا هو لاكس، وغادي بيان هذا هو لاكس اكس، وهذا هو لاكس ايكغيك، فوالا، وهذا هو لاكس زد. دونك فيت اتونسيون، في لاكس ايكغيك غادي يكون عندي هنايا شنو؟ غادي يكون عندي موان 1 دومي. دونك فيت اتونسيون. المهم انا غادي نختار هاد لو بوين، دونك غادي نختار هذا هو لوريجين، داكوغ، هذا هو لوريجين، فوالا، غادي يكون عندي هذا هو لاكس اكس، فوالا، وهذا هو لاكس ايكغيك، وهذا هو لاكس زد، فوالا، هذا هو لاكس زد، داكوغ، سي تري بيان. دونك اختاريت هاد لو بوين ديال لوريجين لان غادي تكون عندنا يعني سهله في الاسقاط، داكوغ. الوغ الاحداثيات ديال لو بوين بي، ريغاردي بيان الاحداثيات، مثلا هذه غادي نسميها مثلا ا، داكوغ، غادي نسمي هاد لو بوين ا، وغادي نسمي هاد لو بوين بي، سي تري بيان. فوالا الاحداثيات ديال لو بوين ا، بما انها راه كاينه في لوريجين 0 0 0، فوالا. فوالا لو بوين بي، الاحداثيات ديال لو بوين بي، ريغاردي بيان، قلنا هذا هو لاكس، ريغاردي بيان هذا هو لاكس اكس، وهنايا هو لو فيكتور ا، سي تري بيان، داكوغ. فوالا من هاد لو بوين بي ملي غادي نعمل لها الاسقاط على لاكس اكس واحد، سي تري بيان. فوالا هذا هو لاكس ايكغيك، ريغاردي بيان هذا هو لاكس ايكغيك، وعندنا لو فيكتور، دونك فوالا ريغاردي بيان هذا هو لو فيكتور بي ا، داكوغ. ملي غادي نعمل لها الاسقاط على لاكس ايكغيك، داكوغ، هذا هو لوريجين، ريغاردي بيان، ملي غادي نعمل لها الاسقاط على ايكغيك راه هي موان 1 دومي، فوالا. ملي غادي نعمل هاد لو بوين بي، ملي غادي نعمل لها الاسقاط على زد ايكال كوا؟ ايكال 0. الوغ لو رونجي ايكال كوا؟ دونك غادي نعمل لابليكاسيون ديريكت، اكس بي موان اكس ا سي 1 موان 0 سي 1 suivant a, voilà, moins 1 demi moins 0 c plus moins 1 demi suivant b, voilà, x b moins x z b moins z a c'est 0, voilà, 0 suivant c. Alors
le rangé égale à 1 demi bar لأن عندي هنايا moins 1 d'accord 0. alors خصني نضرب هنايا في واحد لو نومبر باش نحصل على اعداد صحيحه طبيعي باش نيفيتي هذا الكسر. الو غادي نضرب هنايا في جوج فوالا تكافي ماذا تكافي جوج واحد بار فوالا جوج واحد بار 0. فوالا هذا هو لو رونجي ديال هذا فوالا دونك هذا هو الرونجي ديال هذا لو فيكتور جوج واحد بار 0. فوالا كنظن بلي لا ميثود سي تري فاسيل. دائما كيف قلت لكم ضروري اول حاجه كنوضع لي بوين في هذاك الفيكتور ابري كنعمل المعلم ومن بعد كنعمل اسقاط هاد جوج ديال لي بوين في المعلم اللي اختاريت داكوغ. فوالا الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش تكتبوهم ليا في الكومونتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع tous les étudiants باش ان شاء الله حتى ينضموا للقناه. اللي مازال ما عمل الاشتراك يعمل الاشتراك باش يزيد يدعمنا اكثر. اي فوالا بون كوراج.